المهم الاخوان، اليوم غادي نهضروا علاش وقفتي من الخدمه. المهم كلشي ان شاء الله غادي نقولوا في هذا الفيديو. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى من الله كلشي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. وكما كتشوفوا معنا فيديو جديد، نهار جديد، بعيد على الشاحنة وفي هذه البلاصة الزوينه. والحمد لله، كما كيقول الانسان ملي كيرتاح وكتحس بواحد الراحة ديالتك، كتكون واخا ترجع للخدمة كتكون بخير وعلى خير. المهم الاخوان، الفيديو ديالتنا اليوم ان شاء الله غادي نهضروا علاش حبستي من ديك الخدمة وشنا هما الاسباب وعلاش وكيفاش وبزاف الحوايج. بزاف الناس غير عرفوني غير حبست، ولكن ما يمكن ما تطرقوش معايا بزاف الاسباب علاش حبست. انا ديك الخدمة حبست منها وانا كما كيقولوا اعوذ بالله ما قلتش انا كحبست منها وانا مرتاح وانا ضميري عادي والحمد لله بخير. وبزاف الخدامي تجيني حاليا دابا، ولكن انا بيني وبينكم راه ما غاديش نخدم في اي خدمة وما غنخدمش مع اي واحد باش انا واحد يبقى يشارجي فوق مني ال tonnage ديال بصح وكاميون ناقص. وهادي راه ما نبقاش نخدم مع شي واحد هاد الخدمة كاع، باش نجيو نهضر واقعيين، نهضر بكل رجوله. وانت داك كما كيقولوا غير صابر وكتزيد تاني كتخدم مع واحد تاني بقل من ثمن، راه بحال كما كيقولوا واخا الحمد لله حنا كنا خدامين بالثمن، ولكن كنت بحال كتدلل الشيافر. واخا بزاف الشيافر تسمع هاد الفيديو ولا غادا تشوفو ما عمرو ما غيحس بالذل ولا عمرو يحس بتأنيب الضمير، حيت بزاف الشيافر ما تيحسوش بهاد الشيء. وبالنسبة لهاديك كيفاش توقفت من ديك الخدمة، انا اصلا انا ما بقاتش عاجباني و les pannes كثروا في الكاميو. بزاف الناس غتشوف هاد الفيديو غتقول لك مثلا انت الكاميو راه ماشي، راه الناس اللي معاشرة معايا في التيك توك وفيديوهات وبزاف الحوايج، الكاميو راه ماشي من الساهل، راه دار معايا عام ونص ولا عامين، فهمتيني. هذا اللي غيجي مثلا غيكتب شي message وما يكملش الفيديو كامل، كمل الفيديو كامل وهبط للتيك توك عندي وشوف فيديوهات. داك الكاميو كون كان يتكتب كتبوا لي انا الاول، اول واحد ضرب فيه عامين. المهم الموضوع ديالتنا ماشي هو هذا، مولاه كما كيقولوا الله يخلف والله يقوي. الحساب ديالي انا مازال ما خديتوش من عندك الشخص كما كيقولوا، نضاني في الخلاص، ولكن الحساب ديالي ديال المدة شحال ضربت معاه اصلا normalement خصني ناخذ الحساب ديالي. اي واحد كياخذ الحساب ديالو. الصراحة مولا الانسان درويش ماشي. وكما قلت لكم الاخوان، ديك الخدمة انا حبست منها بخاطري وما بقاتش عاجباني كما كيقولوا، les pannes كثروا. المهم كما كيقولوا الانسان هو الرزاق الله. وانا ملي كنزل من شي حاجة كنزل وانا مقشانه. بزاف الناس كتقول لك انت ما تنزل تتقلب على راسك، تتقلب على كاميو. حنا مالنا حنا على هادشي كامل، permis في الجيب، الصنعة في الجيب، شواهد العمل، بطاقة مهنية، عندنا الوكالة باش ندخلوا لجميع الموانئ الحمد لله، عندنا بزاف الاوراق ما ندويش عليهم، ال CV عندي كامل ب la CNSS باي حاجة. وبزاف الناس غير تصوني، انا شحال تما ماشي زياش لي التليفون ما نصونيش، ولكن بيني وبينكم غير العدامه، فهمتوني. انا ما نبقاش نخدم مع شي واحد اللي عدامه اللي نبقى انا جالس معاه معدوم محمقني كما كيقولوا، مشارك هو وخوه ولا مدبر على داك الكاميو عاطي لك نتايا في الشهر ما يبغيش يخلصك، خوه ما باغيش تصايبو وياه معاندين بزاف الحوايج. انا ما نبقاش نخدم معاه بحال هاد المارك. من الاخير شركة صحيحه خويا، صايب دير هادي، كاميو مليح، كلشي مليح، وال tonnage ما كاينش. حنا راه ماشي راه ال tonnage كاين، كاميو كما كتشوفوا على قد الحال، اضرب الطرقان اضرب ال charge، وما حنا علاش غنتعدموا حنايا، ومازال الحمد لله صغارين ومازال قدامنا بزاف الحوايج وبزاف الافاق. وكنتمنى انا 100,000 شركة، راه ماشي انا كنفتخر عليكم الحمد لله، حريفي في ايدي، ماشي هادشي راه ما تنقولوش الدراري ديال انا حريفي ولادي، فهمتوني. حيت هادشي راه يكتب لك ربي شي حاجة ابي ليلة ونهار توقع لك شي حاجة، هذا من واحد الجانب. بالنسبة للكاميو راه نزلت انا بالخاطر ديالي، نزلت بالخاطر ديالي انا صافي، حاجة كنقتنع، كنضرب عام ونص مع الواحد ما تنصيبش معاه، تنقلب الست تسعود، تنمشي تنريح، تنشد داك الشهير ديالي ولا شهر ونص ولا هادي، تنتصونطرا، ما تنقلبش على الخدمة، تنتصونطرا. ولكن نهار غنبغي نخدم كما كيقولوا كنمشي نوقف على شركة، انا ما كندويش انا بال CV، دويت لي بال CV نحمقو اي واحد اللي دويت لي بال CV ديالي غادي نحمقو، فهمتوني؟ راه ماشي من السهل بشويه اي واحد غادي تقول لي مثلا ال CV وغادي تقول لي هادي وغادي لي هادي، فهمتوني؟ اي واحد غادي نوقف معاه راه غنحمقو بال CV. ولكن انا كنقول لي خويا دير لي l'essai من الاخير الاواخر. انا اي واحد تندخل معاه القاصح تنقول لي خويا دير لي l'essai، فهمتوني؟ حيت تا هو من حقه هذيك الشيء اللي كدير لك l'essai. المهم الاخوان، صح لكم معلومة ديال بزاف الناس علاش انا وقفت ولا علاش هادي. المهم انا صححت دابا وقلت لكم شنو اللي كاين، والواقع اللي كاين راه هو هذا. وبالنسبة للخدمة راه ما العمر، نهار يتقادى لك رزقك يتقادى لك العمر ديالك. هادشي راه باش نكونوا حنا واقعيين، نهضروا بكل معقول وبكل صراحه. الحمد لله هادشي اللي كاين. بالنسبة للدراري للخدمه، انا مازال كنقلب على شي شركة تكون مزيانه، ما لحقش نخدم مع اي واحد. الله اكبر مع الاذان قسما بالله، فهمتوني؟ نخدم مع شي شركة تكون مزيانه، اما نخدم مع شي واحد غنبقى خدام معاه مواش هادي صايب هنايا دير هنايا les en pannes هادي. انا ما سوقيش انا في les en pannes، صافي كيطيح camion en panne جي صايبي ولا حرقي. الشيفور حاجة وحده، كيتكلف بال volant ولا تقاس كاميون من برا، ما من الداخل ماشي يتكلفش، فهمتوني؟ انا محمي les en pannes صراحة ديال الله، ما بنادم ماشي يبغي شي صايب، نهضروا واقعي، نهضروا بكل رجوله، بنادم ماشي يبغي شي صايب. والله يهدي ما خلق، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. المهم انا صح، المهم راني شرحت لكم كلشي هذاك الشيء اللي كاين، وخلوا لي les commentaires ديالكم باش نعاود نجاوبكم ان شاء الله، وما يكون الخير وبسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر.